السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اليوم في منطقة سعال بولاية نزوة، أعرف نفسي وأعرفكم على أشهر المعالم الأثرية الإسلامية في عمان، ألا وهو مسجد سعال. مسجد سعال بني عام 87 هجرية. مسجد سعال هذا من أشهر المعالم والمساجد الأثرية في عمان، ويمتاز مسجد سعال بنقش في المحراب بطريقة جميلة جدا، وقد كذلك نقش عليه اسم الشخص الذي بنى هذا المحراب أو نقش هذا المحراب، وهو أحمد بن إبراهيم السعالي. فتفضلوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا المسجد وهو مسجد سعال المتواجد في ولاية نزوة. طاب يومكم إن شاء الله.